عايز اسالك سؤال تاني. هو الحب اللي بجد بيتنسي لو عدى حتى عليه وقت؟ الحب ممكن يتنسي. ازاي يتنسي؟ الحب لما بيكون انتي حبيتي الشخص ده كان مؤذي، اذاكي، وجعك، عمل معاكي حاجات تعيشك حزن، بيبقى سهل جدا ان انتي تنسيه وكأنه اساسا ما كانش موجود. بس ممكن برضو مع كتر حبك او حب الشخص ده، مهما عمل مع اول اغنيه حزينه او لتامر او بتاع بتفتكري كل حاجه وبترجعي تحني تاني. ده بيبقى اسمه حنين، مش ان انتي لسه بتحبيه، انتي بتحني للاوقات الحلوه اللي عشتيها معاه، وخصوصا لو الاوقات دي كانت كتيره. زي ما قلتلك، لو الشخص مؤذي والاذى اللي منه كان اكتر من الحلو بيبقى سهل تنسيه، لكن لو الحلو بتاعه اكتر بتحني لايه؟ بتحني للايام الحلوه، لكن مش بتبقي لسه بتحبي. ممكن.